بونجور لي في صافا كي دايرين لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيتكم بواحد لا غسيت اللي مختلفه، اللي هي ملفي بطريقه جديده وطريقه مغايره وديال الدار، وكتجي بنينه وزوينه. نتمنى انكم تجربوها. فهنايا بالنسبه لا كريم باتيسير غادي نحتاجو فيها 4 البيضات، كنحتاجو فيها غير الصفر، كنعزلو الصفر على الابيض وكنطلعوه مع جوج ديال الفاني. عندكم فاني هكا لا غوم الفاني ليكيد ديروها ولا جيل، ولا الا كان عند الفاني كان احسن. وكنحتاجو فيها تقريبا 100 غرام ديال السكر، ما يعادل كاس ديال العنبه تقريبا مع مرش. وكنضربوه مزيان حتى كيبيض لنا شويه الخليط وكيطلع شويه. ومن بعد كنشعلوا على البوطه، كنديروا فيها الحليب حتى يغلى، جهد نسيتو الحليب حتى يغلى ونطفيو ليه، ونزيدو على داك الخليط ديالنا مايزينا وكريم باتيسير. عندكم مايزينا ديروها بوحدها، انا كيعجبني داك لون كريم باتيسير فزدتها ولو غو ديالها. درت جوج معالق كبار ما عامرينش بزاف، وخلطت الكل مزيان مزيان، وزدت عليهم شويه ديال الحليب باش يستقبل البيض درجه الحراره الحليب، باش ما يخسرش لينا، يشد شويه يولف زعما كما كنقول يولف على الحليب. ومن بعد كنزيد الكل، كنكب الخليط كامل ديال الحليب ونخلط كلشي ونرجعو فوق البوطه، نخليه يغلى مزيان، نحركو مع التحريك المستمر حتى كتجمع لنا لا كريم باتيسير ديالنا. كنشدوها على جنب، كنزيدو ليها جوج معالق الزبده من بعد ما كنطفيو ليها جوج معالق كبار ديال الزبده، ونحركوها مزيان مزيان حتى تدخل لنا فيها الزبده. ونديروها في شي بول ونخطيوه ببابي ولا فيلم اليمونتير، ونحاولوا انه يكون لاصق عليها باش ما تشكلش من ديك الطبقه. في الوقيته فاش غتبرد يكون لاصق عليها، راه كما كتشوفوا في الفيديو يكون لاصق ماشي يكون من الفوق. وندخلوها الثلاجه تبرد، وندوزو لاباط فويتي ديالنا او العجين المورق ديالنا كيفاش غنقادوه. بالنسبه للعجين المورق فانا استعملت هذه الماركه، خديتها واجده. ثلاثه د الماركات اللي كنت استعملت وهذه اللي اختاريت من بيناتهم اللي عجبتني. كل مره كنلقاها يا معلكه يا الزبده ديالها ماشي كاليتي، يا الطريقه باش مخدومه كتكون في شكل. وان شاء الله غنشارك معكم ديال الدار اللي كتكون سهله وبمقادير بسيطه وكتكون بكميه وفيره، كتعطيكم كونتيتي كتبقى مقتصديه صراحه. وراه تقدروا تشروها في الباتيسري، اي باتيسري مشيتو ليها كتكومونديوها. كاين اللي كيقول لك كومونديها قبل بالنهار، كاين اللي كتلقاوها واجده ابتداء من نسكيلو نتوما طالعين. فكنشدها كندلكها مزيان مزيان بعد ما كنقسمها، كنرش بالنشا ماشي الدقيق، النشا باش كنرش بعد ما كندلكها مزيان. هذه تقدروا ديروا بها لي بتيت بان، ديجا درت بها دي بتيت بان نشارك معكم ان شاء الله فاش غنعاودو. هنايا كنرش نشا كندلكها مزيان مزيان وكنقطع بقطاع دائري. بغيتو تخليوها هكا ديروها تقطع طويل ولا طيبوها كامله، ومن بعد فاش تجيو تمونطيوها تقطعوا هكا دي مورسو د ملفي. انا اليوم ماشي هي شكل دائري فقطعت شكل دائري، وقطعت دويرات صغيورين يعجبوني بحال هكا، نوريكم في الاخر اش درت فيهم. وبالنسبه لذاك البقايا اللي كيبقاو فانا ما كنكمشهمش، كنطويهم هكا وكنعاود نخدمهم بيدي كما كتشوفوا في الفيديو، ونعاود ندلكهم نرش بنشا وندلكهم وكنعاود نستعملهم حتى ما كيبقى ليا فيها والو. كما كنقولوا كنخرجها منها. ومن بعد كنثقبهم مزيان بالفرشات. كاينه هذيك الجراره ديال الخاصه بالملفوي، كاين اللي بعض الحيه اللي كيستعمل المشطه كيثقب بها ملفي، فصراحه ما عنديش مشطه اللي جديده اللي خاصه بالكوزينه فثقبت بالفرشات مزيان مزيان. ومن بعد كندخلهم الفران، كنشعل ليه الفوق والتحت وكنخليهم يطيبوا على درجه 180 درجه من ربع ساعه حتى 20 دقيقه حتى كنشوفهم طابت. انا خليتهم شويه تحمروا ليا، فانتوما وعينكم مزالكم كل واحد وفرانو. هنايا بعد ما بردات لي لا كريم باتيسير كنجبدها كنحاول نطلعها بالضراب مزيان مزيان حتى كتولي ليا كريمي، وكنديرها في جيب الحلواني في لابوش ديالي. عندي هذه ديال الثوب راه كتغسل وكتعاودوا تستعملوها. كنديرها وكنبدا نمونطي في لي ميلفوي ديالي في لي سيركل بعد ما خرجتهم من الفران وبردوا. فكنضغط عليهم مزيان فاش كنكون كنمونطي، ولا قبل ما نمونطيهم كنضغطوا مزيان مزيان باش يجيونا هكا مقرمشين وما يجيوناش منفوخين بزاف. كاين اللي فوقيطه الفران كيدخلهم كيحط عليهم طاوه باش يتقالوا شويه باش ما يتنفخوش. كندوز كنشد واحد السيركل
من لاباط فيتي بعد ما طبت كنبدا ندير شكيلات. تقدروا ديروا دائري، تقدروا ديروا بحال هذا الشكل اللي كندير. كنحط طبقه فوق طبقه، كندير 3 طبقات. الاخرانيه راه كندير من فوقها الكلاصاج كما كتشوفوا في الفيديو كما باين. كنخدمها بحال هكا. لكم الاختيار، تقدروا ديروا دائره، تقدروا غير تشدوا لا كريم، ماشي ضروري يجيب الحلواني يكون عندكم. ديروا غير هكا، ديروها بالمعلقه وتسرحوها مزيان. حاول انها تجي مسرحه. والاختيار والشكل كيبقى عليكم، والاختيار كيرجع لكم. بالنسبه للاخرى الصغيره فانا درتها دائري، حاولت نبدل شويه. وريتكم واحد الشكل ودوك الصغيورين درت لهم بحال الشكل ديال لي طارطوليت. درت فيهم هكا كريم باتيسير دوائر. تقدروا ديروها وديروا فوقها شي ديال الفرomboise، ولا ديروا من فوقها شي ديسير ولا شي حاجه كتجي زوينه بحال لي طارطوليت صغار هكا. من بعد كندوز للكلاصاج اللي كنحتاج فيه من بيض حتى لجوج بيض ديال البيضات. كنخدموا مع السكر كلاصي مزيان. فداك الجبانيه جاتني شويه صغيره، خدمته في جبانيه كبيره في بول كبير. نخدمهم مزيان مزيان حتى كيتقل كما كتشوفوا التكستور ديالو. كنديرو من فوق الميلفوي ديالي. حاولوا ما تكثروش بزاف. انا جاب لي الله بلي كثرتو شويه بدا كيسيل. حاولوا ما تكثروش بزاف، يكون غير بحال هكا نقولوا غطيتوها وصافي. وكندوبوا الشكلاط كما بان لكم في الفيديو. درت الشوكولا نوار، دوبوا الشكلاط هكا في شي بابي هكا مرولي ولا بلاستيكه ولا اللي عندكم، باش نديرو به هكا دوائر. نخدموا الشكل ديال الملفوي راكم عارفين. ولا تقدروا ديروا هكا خطوطه وتديهم تجيبهم. الكل كيعرف دابا الشكل ديال الملفوي كي كيكون. هانتوما تشوفوا في الفيديو دوائر هكا، ونخدمهم بالطريقه اللي بغيتو بالشكل اللي بغيتو. كتديو تجيبوا، حاولوا دغيا باش ما يتجمعش لكم الشكلاط، حيت بعد ما كيتجمع الشكلاط كيقصح ما تقدروش تفينيوها. هذا ما كان، هذا هو الشكل النهائي ديال الملفوي ديال اليوم. فهي سهله والمذاق رائع رائع، ما نحتاجش نقول لكم. فتقدروا تجربوها. فكره هكا الكوتي. تقدروا ديروها كما قلت لكم مربعات، ديروها طويله وتفينوها بالشكل اللي بغيتو. ديروا فيها ليغو كراميل كافي اللي بغيتو. فالاختيار كيرجع لكم، فما تخلعكمش وحاولوا تجربوها. راه سهله وعطيتكم طرق وحوايج بسيطه زعما المبتدئات. هنايا الشكل اللي قلت لكم ديال لي طارطوليت، تقدروا تذوقوها بالدسر ولا باللي بغيتو. وهكا كتجي الملفوي ديالي اليوم. فنتمنى ان هذا الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو اليوم خليوا لي دي لايك، دي كومونتير كيجاوكم. الاراء ديالكم كيهموني.